السلام عليكم. اللي حاب الأقمشة الكبايرية همينة جبنا لهم وجبة كلش حلوة، أنواع وتشكيلات كلش راقية وسعرها كلش مناسب.